سلام كبرات خاتات المدبي أبزلكم سلامكم بزح مباركس نيلو مع أنت مدبي كم أبزار ست كاتات الوزلكم بتعمي زحزنك نايب حكي حماق جزية بس إحنا حماق جزية ما شمت مالي أب تيك توك حبيركم نيرة حنتي إرتراوت حفتنا أبزي أب جرمن كلتيو يداوا تقاريتو تدربيا ترخيبا مالتي بتعمي زحزنك جن كلتيو اداوات رايو ترخيبو كالق كفل اكالاتا اي ترخبن بتعمي زحزنك اب اوتوبان ويكا اب هاي واي اي 45 فونفون فيرسيش اب كبابي فرانكفورت مالتي بتعمي زحزنك حج دما كم زوات حدش حبريتا خا قلعه ود سلسته ورحي قلعه ود سلسته ورحي كم زنبرا ويكا كم زلواون ترغاغيصو مالتي بتعمي زحزن ኤርትራዊት ሙኻና ወይ ከዓ መንነት ናታ ዝፈለጦ ድማ ብ10 ክልቲኡ እዳዋ ተቆሪጹ ኣብ ሃይወይ ኣብ ጽርግያ ተደርቢ ጸኒሑ ብድሕሪኡ ተደዊልሎም ነቶም ፖላይስ ከምዝን ሪኢና ኣባ ከለው ቀልጢፎም ድማ ነቲ ቦታ ዓጽዮሞ ማለት እዩ ብሙሉ ፖላይስ መጽዮም ከቢቦሞ ዞም ናይ ሓደጋ ናይ ሞት ገልምታት ገለብ ዞም ፖላይስ ገለ ብሙሉኦም መጽዮም ኣጻርየሞ ሞዚ ሓደጋ ከይከውን ገለ ተባሂሉ دخانه تجاچن ماكينه ገለ ከይኮን ኖ ኢሎም ፖሊስ ሸዕቶም ፍሊ ሓይሊ ኖ እዚ ናይ ሓደጋ ይኮነን እዚ ኮኔል ካናይ ነፍሰ ቀትለት ማለት ኮኔል ካስ ተገብረዩ ናይ ቀትለት ፍጻሜ እዚ ባአዝዩ አሰቃው ዝኾነ ዝተፈጸመ ፍጻሜ ኢሎም ሸዑ ምክንያቱ ካለ አካላቱን ክረኽቡ አይካሉን ድኾነ ናይ ሓደጋ ምልክቱን አዋይራዩ ዝተጋጨወት ማኪና የላ ገለ የላ ማለት እዩ ብጣዕሚ ዘሕዝነካ ክቡራት ይዋት ሕማቅ ግዜ በጽሕና بخمي أو أبت ترجع تدربي ترخيبو ولا حنتي نصر حبريتها يلن بخمي أو تدربي مالتي بجاكاتن كلت أداو استعارت أكلات ولا حد يترخبن بس ما أنبول منفس قدس تعينت جزيبة إحنا تمسوات بزخنا حجة كم زت أريوه قلعة كم زلوا مسؤولات نبر كم زنبرتيو تجليت مالتي بزيادة من النتاج فلت واقع اتخلت إيدا تقاريتهم مسرخبو 10 جرام بمولو تناتا داتا وتيو اب ازيل كم زنبرت ناي سدتنيا انت اي زبال مالت اب كامبي ويك اب هايم قال اندهرني راسي حداشا مالت يزاسب زيان حداشا تيتجاجنبل اب هايم يا ترخيبا ويك اب هايم يا تنبر نيرا ازول انترا جيرا قلتات كده بمولو تناتا داتا وتيو أبو خيدم دما تحاتو عبتنسات أمت أزنبرت هايم ولا حدا ناي زت أفقت استملكتها يلا ولا قال ولا حدا شو نجرا يرخم أفي أيلمسي أي ملكوتن نيرا سلازي شعيو تفتيمو إذا قدايزي نابسوني زوجحيو إذا قدايزي تفتيمو سلازي أي تفقت نيرا شعيو تفتيمو إذا قدايزي ويكا تفتيرو بتعمي زحزنك بدحري يجن مسد صاريو قال سلسة ورحي قلعة 5 أنا حتى تقول عدما أب بيت كريستيان أب فاجن كيندر فاجن مشالو زناي قلعة فاجن أو أميت أما كيدم أب بيت كريستيان تقول أميت كيدم مو إذا سبزيا سبعة اللو عمالتيو سبعة منيو إلهم كاي تصاري لو جنا سبعة أيرخبون سبعة دينا زقداي زفتيمو نعاك أتيلو نتقول عابو قديفو بيتا كريستيان كيدو ولا انتاي أونكلا ولا حدث ترقاقت أنقر يلن مالتي قال سبات نت سبعايا يطرطر لو نتو ولادو نتو قلعا دخوانا نخيكون متان سبكرخ بيلو نبيتا كريستيان وفيو أبيتا كريستيان أميتو سلازن عاك أتيلو واقعي بحالالو مالتي سب كم زبلو زولو نعاقن أتيلو وايو أتيلو خا أكالاتا أوراري توايو خا يبحالالو مالتي سلازي كن نصر حبريتا يلن كساب الساعة زي ات حبريتا 5 تريقو زلوخمي كتنبوون تخوليخم مالتي ناي بحق كن بتعامي زحزنك خبرات يوات ولادا ناي سلسته ورح هتصان حداش حراس يا خبرات يوات حداش حراس بتعامي زحزنك من كخون يخل تبلو من بزيادة إذا فيديو ناب كل سب كمتصح لايك جبروا يخم مهنياتو إذا سب زيا دهيا خفلت الله من ينتويتيا اتساب ايا من يو ابي الله من يفتيمو
جنا كل تمعلت جيرلو تي تايبال تفصامي مالتي ناب كالاي معلتي زخي زولو ناب سوني زوغي نيرو لو ما انت خاصولسي تعاني چكانه يوغنا تم سوات كلتيو اداواسي قريصوم غحيفمو كلتيو اكالا بماكينا اندخدي وديو غلا استفلط يلن عندبت دي وديو ولا ست اكالا اندادربي يخيدو I don't know اي تفلطن حواس كم زخ قبر ايكلني يو زبال نيرو تمال مالتي جنا اتناي قلعه ولاد كم زلو انا 3 ور حكايه تفلط اب ساعات زغن غوانا اندحر كوينو مالت اتقول عسي اب بيت كريستيان اميطو خيدا مني اميطو اب بيت كريستيان جلس فلط يلا ريو بز اورز قال مالتي اب كيندر فاغن جيروم نتقول عاب بيت كريستيان اميطو خيدا مني اميطو انتوايو ايتفلطن اتسب اياخا منيو انتوايو جنا يتفلطن الله كساب حجسي ولا حدا استفلط انا غير يلن كبراتي وات اي حزنا كان بزياده خمسه عينت فصامي ابزي اب جرمن اندابزحي زخيد زلو بليز تطنقعو ندقخم تطنقعلم نا بيت مرت خدو خلودي كبيت مرت خمصو خلودي بحفشا بليز تطنقعلم تشيب الله تشيب غل اسورلم ابي كم زلو اتليست نو تفلطو غل نغرو زغابير املاح كاب كم عينت اسقاقي فصاميتات يدحننا خبراتيوات بازيو اسقاقي كونيتا ازاسب زيا تقاتيلا امبر اداوا طراي تقوريصو بخمي مچم حكيم ايكدت ولا غلي كدت دما فشيسا دما توديا ولا ونسي قتيلو امبر اداوا طراي سخ قرص ايكلني سلازي قتلاوي غليخا نتاول عون اب بيت كريستيان ابصحما نتا هصان ناي 3 ورحي زبلكم زلو حداش حرس ناي 3 ورحي ازغي محرنا خريستوس ناي 3 ورحي خبراتي حوات بسم الله بول منفس قدس تعاني تشكانيتم سؤال دحر كم يعني تشكان مالت كتشكن تخيل كتحرق تخيل يخا كتماترو خمدنا انسسا كتمتر كفل اكلات كتمتر اتم سبات مالت اي مكا كان كتحرق تخيل يخا وس كتبل كتهرم تخيل بزحاس كان شعا ناي دقايق جلسي كتحرق تخيل يخا من الوقت مالت مولعات يكوننا نحنا مدحينا نقويتان يسوس كريستوس تراي فتصم سلازي كتحرق تخيل اقاطع موبايل حيس كان حرها لي غتا موبايل كتورورا تخيل قال كابو حليف كاغنسي معره داو كتقرارص كفل اكلات ناي سب كتقرارص كم انسسا رزقيو قليل ነገር አይኮነን ዝቱም ሰባት ኧረ መፈጸምታ ናይ ዝታ ይዝባል የርኤና حማቅ ጊዜ በጽሕና በእውነት حማቅ ጊዜ በጽሕና በቃ ትንቢት ይፈጸማሉ በቃ ነንሕድና ከም ንኳሳተር ولد ابرس ولادو استولد ابرس سدرا بيتو ገለ ዝቅ مچخخان زي በቃ نوري لنا خبرات يحوات ربس ما انا ناي بحقي كم ገለ خوينه በቃ تمالي زينا زم سمعخو بتعمي كم ገለ خوينه በቃ اذا سب زي በቃ ب10 ينفلط امامر ايم تفلطت نيرا مالتكو يبو غيرا በቃ مطفت كلتي دواس على تقاريصو سالا ترخبن بر ايم تفلطت انده هيا مي ترخبن እኮ ምናልባት አቤላ ጠፊያ ተባሂሉ ቡያራ ምስተሰወረት ማለት እዩ ክንደይ ዝጠፉ ኣብ ስደት ንባዕሉሎ ክንደይ ዳሃዮም ዘይተረኸበ መንነቶም ዘይተረኸበ አቤላው እንታዩ ዘይተፈለጠ ቅሳብ ሕጂ ብዙሓት ሕዋትና ኣለው እዛ ሰብ እዚኣ ዝሓፍትና እዚኣ ግን እቲ ኣዳው ስለተረኸበ 10 ገይሮም ብሙሉእ መንነታ ናታ ኢንፎርሜሽን ክረኽቡ ክኢሎም ማለት እዩ ኣብቲ ዝነበረቶ ሃይም ከዓ ክኸዱ ክኢሎም ኣብቲ ዝነበረቶ ሃይም ከይዶም መስሓቶቱ ከዓ ድኾነ ጠፊኣትና ዝብል ሓበሬታ ወላ ሓደ ኣይተመዝገበን ጸኒሕ ኣይሓበሩን ጸኒሖም ድሕር ዘይሓቢሮም ከዓ ሽዑን ሽዑ ተፈጢሩ ጨዌማ ወይ ከዓ ገለ ዝነበረት ኣይኮነትን ሽዑን ሽዑ ተፈጢሩ ዝጉዳይ እዚ ሽዑን ሽዑ ሓዳሽ ሓራሲ ኣቱም ሰባት ናይ 3 ወርሒ ቆልዓ ዘለዋ بسم الله بول منفس قدس اسكيو نتو قلعه بقى ابتا بيت كريستيان كوفا بيلو خيدو مالتي ابتا بيت كريستيان اب كيندر فاغن غيرو اميطو خيدو اب ناي اورثودوكس بيت كريستيان اب ناي حبشا بيت كريستيان مالتي بمولو تبوتاتات عصيومو غلغن ولا حدا
كرخبو أي كألون بقى كرخبو أي كألون وزجيم حرنا خرصوص كم ذا عينة نجاري صورنا بليس تتأنقعوا دك أنشحاتنا تتأنقع كالت هاي مخن بلينا إن أنتم صارت كابزي صورنا زيادة بيت كريستيان رايوا تا بيت كريستيان زيادة ناي حبشة بيت كريستيان ناي أرثوذكس بيت كريستيان زيادة أبزيا أب كيندر فاجن جيرو أميتوا مالتي أب كيندر فاجن جيرو أميتوا رايوا سكيم حرنا خريستوس تسبو تبالك أب هاي واي ترخيو تكلتيو داوا ببينو تقاريت مالتي بهوت يترفع بك نزحفتنا نبر بهوت زلاي مثلا اوريدي داوا اوراري صايو حكمناو ناي كرتن ولاون داوا طرايلون كتب لاي تخليني خا اوريدي قتيلو اي بك انا ذا سبزيا يلام بهوت بك انت قال اخا بس ما بتي تايز بحال قدي فوق خيدو مالتي نتي هصان ناي سلسته ورا هصان ناي سلسته ورا هصان بزيادة زا فيديو زيا ناب بيتسبكم شير غبرلهم مجمرتا خطنقو خم زلهم كالاي كا داي ناي زحفتنا خنركب እቲ ሰብኣይ ኣዲ መኒ ወላ እቲ ሰብኣይ ከዓ ክፍለጥ ኣትሊስት ማለት ምመፀ ነይሩ ሰብኣይ እሱ እንድሕር ተዘይ ኮይኑ ኣብ ሰዓት እዚ መን ይፈፂሞ ገለ ኣይተፈለጠን ኣሎ ገለገለ ሰባት ግን በቃ ንሰብኣይ እዮም ዝጥርጥሩ ዘሎ ምክንያቱ እቲ ሰብኣይ እውን ኣይተረኽበን ኣሎ ክሳብ ሕጂ ኣይተረኽበን መን እቲ ሰብኣያ ገለስ ኣብየ ኣሎ ኣይተረኽበን ኣሎ ክሳብ ዛ ሰዓት እዚኣ ዝያዳ ናብ ታይም ከይዶም መን መፃ ነይሩ ገልምታት ድዩ ገለ ወይ ከዓ መን ሰብኣያ ነይሩ ክሓቱ ይኽእሉ እዮም ኣብ ታይም يخيد نيرون دحر كوينو ناب تايم نابو تخيد نيرات زي كوينا نساوي قال مالتي مچم عرفت محازوت قديتا يهلوهم زفلطو مالتي مركابو ወይ ካ መንነቱ ምፍላጡ ዘይተርፊ ግን በሐፈሻ يحزنك በቃ يحزنك ክቡራት ይዋት ተጠንቃ ደቀ አንስቲ ይዋትና ተጠንቆ ክቡራት ደቀ ተባዓት ይዋትና ክንዲ ዝሓረኩም ሓሪኩም ካ ማዕረናብ ከምዚታት ፍጻሜ ፕሊስ ኣይትኺዱ ንግዚ እሲ በቃ ማለት ካብ ሰይጣን ንኽትርሕቁ ንግዚ በቃ ንፋስ ውሰዱ ክቡራት ይዋት ንፋስ ውሰዱ በቃ ውፁ ኻበን ተኣለዩ በቃ ድሓር ምናልባት ሓሪቕኩም ገለ ክንዲ ዝሓረቀ ይሓረቅ ካሰብ ግን ማዕረ ነፍሱ ክትቀትሎ ትንፋሱ ክትሕልፎ ግን በስመ አብ ወመንፈስ ቅዱስ አቱም ሰባት በጃኹም በቃ እዚያ ክብል ዝደለ ኣነ ልዕሊ እዚ ታይም ክብል ክቡራት ይዋት ኣነ ብጣዕሚ ሓዚነ ንሓፍትና መቸም ሞይታልና ሚቲ ክነብላይ ንኽእልና መንግስተ ሰማያት የዋርሳ ኢልና እንታይ ይበሃል ከይነብል ሕማቅ ክሳይ ከይከውን ብሂወት ትህሉ ይግበራ ቀልጢፋ ርከብ ተስፋ ይገብር እንድሕር ሞይታ ዝሓፍትና ግን እግዚአብሔር ኣምላኽ መንግስተ ሰማያት የዋርሳ ንመላእ ስድራ ቤት ከዓ ሙሉእ ጽንዓት ይምነየሎም ነቲ ህፃን ግን ከቢድ ትራውማ እዩ ብጣዕሚ ከቢድ ትራውማ እዩ ብሓቂ ብጣዕሚ ይሕዝነካ ልዕሊ ዝበለ ሓደ ዝብሎ ነገር የብለይን በቃ መሪር ሓዘን ግን ይስማዓኒ ፕሊስ ተጠንቀቁ በስመ አብ ወመንፈስ ቅዱስ ናይ ብሓቂ ኣነ እንድዒ ከምዚ ዓይነት ፍጻሜ ርኢኻን ሰሚዕኻን እንድዒ ንኽትዛረበሉ ኸማንሲ ኮልተፍተፍ እዩ በቃ ዘብለካ ዓቕሚ ትስእን ሓይሊ ትስእን በቃ ተረዲኹም ስለዚ ካብዚ ይሰውረና ካብ ወፂኻ ምትራፍ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ይሰውረና ካብ ኣብ ስደት ምጥፋእ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ይሰውረና ምስኪነይቲ ሓዳሽ እያ ነይራ ሃይም እንድሕር ነይራስ ሓዳሽ እያ ነይራ እዛ ሰብ እዚኣ ምስኪነይቲ ገና ኣብ ሃይም እያ ነይራ ገና ሓዳሽ ሓራስ በስመ አብ ይኣኽለኒ በቃ ንልዕሊ እዚ ወላ ሓደ በቃ ዓቕሚ እውን የብለይ ንክዛረብ ብካልእ ትሕዝቶ የራኽበና በስመ አብ